La confiance بدات ترجع بشوية بشويه. الدربي اللي كانوا يحكيوا عليه الاولاد هو معناها le match clé. من الدربي حسينا اللي الترجي رجع vraiment en confiance ورجع عقد العزم، على خاطر مصيره رجع بيديه. وكي رجع مصيره بيديه، الترجي عدى مباراة خلينا نقولوا تيلة 60 دقيقة محترمة مع النادي الصفاقسي، لعب بالخطر، لعب بالنار، في الاخر كانت تكلفوا نقطتين. لكن grosso modo اليوم الترجي يعرف اللي كونه مطالب باش ينتصر في مباراة الأولمبي الباجي، وأيضا بالانتصار في مباراة الاتحاد المنستيري، لأنه ما فما حتى فريق يلعب على التتويج ويلعب في بلاده ويقعد يحسب كما حكاوا الاولاد، نعمل X، لا نوخر، لا نقدم، لا كذا. هو الدكتور مش مطالب راه بالانتصار على الاولمبي الباجي. حتى نقطة تكفيه. نعرف، نحكي لك حتى ال moral، يعني هو جاي من série بتاع خمسة انتصارات، لل moral نتاعو مطالب بالانتصار، حتى كان يعمل نقطة يقعد مصيره بين يديه، متفاهمين؟ اما هو لل moral وايضا الترجي. نجم يعمل زوج تعادلات كما قلنا. اي، نجم يعمل زوج تعادلات، اما نحكي لك بال esprit de gagneur معناها نتاع الترجي وماهر كنزاري اللي مساس يدخل مباريات ويضغط بخمسة وستة لاعبين ويلوج على التسجيل وكل شيء، je vois mal الترجي يكتفي بنقطة معناها أو نقطة التعادل، خلينا نقولوا تخليه sous pression أكثر، لأنه كان يعمل تعادل مع أولمبي الباجي il sera وقتها obligé باش يزيد يحسب أكثر. par contre معناها il peut gérer كان هو يمشي يلعب مع اتحاد المنستيري، هذا sous condition اتحاد المنستيري ينتصر في مباراته الجاية ضد المتلوي يعني. معناها il faut compter اللي قلنا اتحاد الرياضي المنستيري مازال مصيره بين يديه. مازال الاتحاد المنستيري لازمه زوز انتصارات. زوز انتصارات. والترجي لازمه زوز تعادلات. كلمة صغيره، اللي الترجي كان ينجم في مباراة النادي الصفاقسي يعزز اكثر معناها. انا جينا المباراة. ولا يعزز اكثر، فهمتي، ولا ثقته في روحه، لانه لعب برشا بالنار الحقيقه.